هاد l'appareil مزيانه. تخيل معايا تقدر انك تسمع بها الصوت واخا يهضر معاك الواحد غير بشويه، تسمع اش كيقول وبدقه عاليه. كتحكم بها على حسب درجه السمع اللي بغى يسمع بها هو. الا كان عنده نقص حاد راه كيزيد فيها مزيان، اما الا كان عنده غير شوية راه كيقدر ينقص فيها. راه بالتجربة الاخوان، انا هذه غير حطيتها في ودني وعرفت كيفاش كتخدم مزيان. راه كتجبد الاصوات بواحد الدقة اللي هي عالية، اللي قريب واللي بعيد كتسمعو. يعني الا غير زدتي فيها راه تقدر تسمع حتى الاصوات اللي على برا في الشارع، حيت مخدومة بتقنيات عالية. si تكون حدايا مثلا، تكون حدايا تكون كتهضر غير بشوية نسمع بحال كتهضر بالشهد. l'appareil الخوت على حسابي مضمونه شي حاجة ومضمونه وشي حاجة اللي qualité مزيانه. شنو هو الحوايج اللي تقدر تتفاداهم باش تبقى l'appareil ديما en marche وديما مزيانه؟ حاول يديك ما يكونوش فيهم الماء. ثاني حاجة حاول تجنبها من الصدمات. ساليتي منها حطها في البواطه ديالها، سد عليها، ومن تبغي تستعملها كذلك تحطها في الودن ديالك. سالي من الاستعمال ديالها كديرها في البواطه ديالها وغتبقى عندك l'appareil خدامه en marche. الا بغيتو ديروا la commande ديالكم ما عليكم الا تواصلوا معنا في الواتساب وغتوصل لكم la commande ديالكم حتى.